السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في الصحة والراحة وراحة البال. اليوم ان شاء الله غنشاركو معكم ان شاء الله واحد الغريبة ديال بوكيمون، يعني ديال الصفر ديال البيض، غريبة بوكيمون بالصفر ديال البيض. ان شاء الله غادي نشارك معكم المراحل ديالها والمقادير اللي كندير فيها. كتجي تبارك الله هشيشه وكتجي زوينة بالنسبة للضياف اللي بيحطها للضياف، اللي بيحطها للمناسبات، يعني الغريبة قديمة قديمة ديال زيك الزمان ديال جدواتنا. ها هي تبارك الله ما شاء الله، كتحطيها في الفم الذوب، يعني من داك الشيء الرفيع. ها هي يا الحبابات دياولي، يعني صحية بالنسبة للدراري وبالنسبة للناس الكبار وبالنسبة للعائلة، يعني شي حاجة كتفيد الذات ديالنا، يعني كتفيد الصحة ديالنا وتفيد الصحة ديال ولادنا. ها هي شفتوها من الداخل، يعني كتبان صفرا وهشيشه كتذوب في الفم، يعني شي حاجة top top top. هذه ال gaufrette باش غنصيبوها، يعني هذه ال gaufrette باش غادي نمرمدوها ملي غنديروها في الشوكولات، غادي نمرمدوها في هذا ال gaufrette ولا الباستا. انا كنقول ليها ال gaufrette، نتوما قولوا لي عجبكم. وهذه الشوكولات غادي ندوبوها، ها هي، يعني من بعد ما نخرجوها من الفران. وهنايا الحبابات دياولي غنشارك معكم المقادير باش غنخدمها. هما هادو البيض، هو هذا يعني المح ديال البيض، الصفر ديال البيض، وهادو الخمارات، جوج خمارات حمرين وواحدة vanille، والسكر سنيده. هادشي اللي كيدار في المقادير. بسم الله، التوكل على الله ونبي رسول الله. الحبابات دياولي هنا غادي نبدا نخلط معكم المقادير ديال الغريبة ديال بوكيمون، حلوة بوكيمون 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 بوكيمون. اي هلالا، هنا غادي نديرو هاد الربعه ديال الزبدة مارغرين، ها هي. غادي نزيدو ليها سكر سنيده. الحبابات دياولي غادي نحطو الكاس عامرة، يعني الكاس الاول راه عمرته، هذا درت فيه غير هاد شوية، يعني تقريبا جوج كيسان ديال السكر سنيده، جوج كيسان ديال السكر سنيده. يعني ما غاديش نكثروا ليها السكر حيت باقي غنمرمدوها، غنديروها في الشوكولاتة، الشوكولاتة حلو والسكر حتى هو سنيده حلوة، يعني ما نكثروش الحلاوة تاني بزاف. وهاد ال sachet ديال vanille غادي تعطيه النكهة وتعطيها المذاق. ودابا غادي نعجن هاد الزبدة في هاد السكر سنيده، وعاد غادي نحط عليه الزيت. هذا مكان الحبابات دياولي، كي دايرين؟ واش اخباركم؟ كي دايرين الوليدات؟ توحشتكم. ما تنساو ليا ال like والاشتراك، الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم قصر في الجنة يا سيدي ربي، امين. وهنا حطينا تاني الزلافه ديال الزيت المائدة، الزلافه ما عامراش. ودابا غادي نخلط الخليط ديالي كامل، يعني غادي ندوب هاد السكر سنيده في الزبدة والزيت. هنا يعني نقصت الفيديو، ها الزبدة والسكر سنيده والزيت، يعني تعلكات مزيان مزيان. ها هي رجعت بحال la pommade. وهنا غادي نحط هاد الصفر ديال البيض، كما كتشوفوا البيض، يعني درت 10 البيضات، 10 البيضات الحبابات دياولي. ها جوج، ها 3، ها 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 البيضات اللي درت، يعني الصفر ديال البيض. غانتوما ما ديروش هاد الطريقة اللي درت انا، يعني يمكن لكم تحكوها في الحكاكه ديال المطيشه باش يجيكم ساهله، يعني باش يتخلط لينا مع هاد la pommade ديال الزبدة والسكر سنيده، يعني يجي ساهل، يعني ما تعذبوا فيه. انا راه تعطلت شوية. وهنا درنا قبيصه ديال الملح على حسب الذوق، شوية ديال الملح اللي حطينا. وغادي نعلك مزيان هاد الخير تاع سيدي ربي تاع مولانا، ولكن راها يا سلام، يعني زوينة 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 زوينة. وهنا غادي نحطو الدقيق يعني شوية بشوية، واحد اليد كنحط به واحد كنخلط به، ونحط الخمارات فوق داك الدقيق، عفوا جوج خمارات، كتجي هشيشه تبارك الله وما شاء الله. هذه راه الحلوة ديال زيك زمان ديال جداواتنا، الحلوة ديال بكري ملي كانوا الناس كيلقطوا البيض في الكوري، يعني ملي كيجمعوا البيض البلدي، اييه لالا كيديروها بالبيض البلدي. وحنا نقضيو بالغرض باش ما كان فين لقينا البلدي، ما بقاش كاع بنادم بلدي، وعاد البيض يكون بلدي. غا بعدا اللون ديال الصفر ديال البيض راه عاطي اللون، عاطي اللون من داكشي الرفيع. وبالنسبة راه كتعطي سميتو، كتعطي يعني كتعطي الحلوة كثيرة، كتعطيك غريبة كثيرة الطبسيل ديال الحلوة هذه تبارك الله راه خرجات ليا ما شاء الله. وبالنسبة للدقيق راه ما كتاخذ بزاف، يعني بالنسبة للدقيق خدات ليا كيلو الا ربع، يعني ما خداتش كيلو كامل، كيلو الا ربع ديال الدقيق. ها هي الحبابات ديالي من بعد ما جمعتها كامل، يعني خلطتها. وبالنسبة للعجين ما تقصحوش العجين ديالها، العجين ديالها راه كيجي رطيطب، يعني غا ما يتلصق لكش في يديك صافي وجمعية، ما ديريش قاصح. الا درتيه قاصح كتجي دايرة مدقصه، ما كتجيش هشيشه من الداخل. ايوا هذه النصيحة من وزارة الصحة، من عند لاله عويشتي. هنا دابا ما بقى لينا، يعني ملي عجننا وقديناها حطيناها على جنب. وهنا غادي نمسح الطاوه ديال اللي كتدخل الفران ديال الغاز، مسحتها بالزيف. ودابا غادي ندهنها بشوية ديال الزيت، اللي بغى يحط ورق زبدة يحطها، انا ما توفرش عندي غنحط الطاوه directe. الطاوه بلديه وانا بلديه، وغنطيبها في الفران بلدي، يعني فران ديال الغاز. ومن بعد غادي نرشو الطاوه ديالنا بالدقيق، وعاد ندير الكويرات ديالي نحطهم في الطاوه، نفرزهم مع بعضياتهم، يعني ما نديرهمش مزديين باش ما يجيوش لاصقين، حيت راه باقي كتنفخ. راه حطيتها انا بهذه الطريقة ومازال تنفخت يعني وتلصقات ليا. ها هي يا البنات، يلا يعني عاودوا عطيوها اتساع شوية تفرز مع بعضياتها. لاله مريم ترافي كتاكل الخبز، جاية مسكينه داك النهار جات من المدرسة، حيت هذا الفيديو ما درتوش اليوم، درتو ملي باقيين الدراري كيقراو. اما دابا راه ما كاين القراية ما كاين والو، الدراري ضاعوا مساكن، رجا في الله، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، طلبنا ربي الفرج. وهنايا الحبابات ديالي غادي نحك ال gaufrette ديالي، يعني الباستا غادي ندوزها في هاد الحكاكه ديال مطيشه. مريم تي قالت لك يعني تحكها هي غرضها غتاكل. هاد ال gaufrette راه عزيز على الدراري. وبالنسبة لهذا الكاطو طلبها ليا ولدي، هو اللي بغاها، تشهاها وبغاها ديما. ملي كيجي مسكين في ال congé، ملي كيبغي يرجع كيقول لي امي ديريها ليا، يعني كتعجبو كيبغيها هو والدراري. ديما فيما جا كيدي الصله ولا الصل ديال الحلوة من هذه ديما كيديها. قال لي امي راه كتشبعني، يعني ملي كيجي من الخدمة وما كتكونش عنده الوقت فاش يطيب، قال لي كنحط غير بريد ديالاتي ونحط هاد الغريبة. شفتوها تبارك الله كي دايرة. هنا خرجتها من الفران يا الحبابات دياولي، ها هي من بعد ما خرجناها من الفران، يعني طيبة من التحت ومن الفوق، وما تسناوش باش تحمر بزاف. هذه راه ما كتحمرش بزاف، تسناو باش تتحرق. هذه هي القياس ديالها وهذه هي الجهد ديالها، واخا التصوير ما عطاتهاش يعني الوجه الحقيقي ديالها. هذه ال gaufrette، هذه ال gaufrette اللي حكينا هنا. كاين اللي كيحط يحك الباستا ولا. وهنا الشوكولات يا الحبابات دياولي، هنا خديت نص باكية ديال الشوكولات، نص باكية ديال الشوكولات ها هي، ودرتها باش ندوبها. درت ليها حمام ماريا فوق المقرش، ومن بعد ما ذوبات دابت الشوكولات في الزلافه، غادي نزيد ليها جوج معالق ديال الزيت المائدة. ها هي حطيت المقراش ديالي وحطيت عليه الزلافه من الفوق. وهنايا دابا غادي نمرمدا الغريبة ديالي في الشوكولاط وغادي نلوحها في ال gaufrette. هاد الطريقة ساهله دغيا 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 كتصيب، ما فيها تماره ولا عذاب، دغيا دغيا حاجة وحده. يعني الا ما رديتي البال غتردي ديك الكوزينة كاملة شوكولاط كما درت لهاد الزلافه. ها هي كنلوحها في الزلافه. ملي كنهزها من الشوكولاط كنلوحها في ال gaufrette. ها هي غادي نحطها، يعني ما غاديش غادي تنعمر الطاوه كامل، يعني تنقدها كاملة، تنقدها ونحطها تنشف، وعاد يمكن ليا نردها للسطل. ها هي الحبابات ديالي، هادي راه مزيان حتى ال goûter، مزيانه للضياف، مزيانه يعني شي حاجة واخا نقولوا تنعيا راه شي حاجة صيبتيها في الدار ماشي بحال اللي خديتي في الزنقة. يعني ديما الحاجة ديال الدار، وبزاف هادي راه فيها الفيتامين كثيرة. وتصوري 10 البيضات تبارك الله وما شاء الله، يعني هادي راه ماهيش الحلوة، هادي راه تبارك الله وما شاء الله كلها فيتامين. غادي نتبع هاد الطريقة تنكملها كاملة انا وبنتي. انا كنلوح في الشوكولاط، شوفوا هاد الزلافه كي رديتها، كي درت لها هاد الزلافه مسكينه، يعني عمرتها بالشوكولاط. داكشي علاش قلت لكم ما حطيت عليها، ما حطيت طبسيل لتحت، ما حطيت حتى حاجة، ولا فوق ال potager ديالي كلشي كتلصق. باش ثاني مرة اخرى الا قلت لكم راني حادقه راه ما حادقاش، راه بعد نوبات كيحضر العقل، بعد نوبات ما كيحضرش كيغيب. وهنايا من بعد ما كملنا الغريبة ديالنا، يعني كملتها كاملة وخليتها يعني تنشفات، ودابا غادي نستفوها في الطبسيل وغادي نصورها للمشاهدين ديالي، الحباب ديالي والحبابات ديالي. الله يحفظكم ليا وينجيكم ليا، الله يعطيكم قصر في الجنة، الله ما ييسر لكم، الله يسهل عليكم الحبابات ديالي، الله يشافي الجميع، اللي مريض الله يشافيه، اللي ما خدام الله يجيب ليه الرزق يخدم، اللي خدام الله يعاونو الله معاه يا ربي. يا ربي يحفظ ليا المشاهدين ديالي المتابعين ديالي، شكرا لكم. وهذه هي التبصيل ديال الحلوة ديال بوكيمون، الغريبة ديال بوكيمون ديال زيك زمان ديال جداواتنا، شي حاجة صحية وشي حاجة اللي مزيانه لينا نقدموها لولادنا في الصباح وفي العشية، ونقدموها للضيوف ديالنا العزاز والغاليين. ومن هنا غنقول لكم بسلامه عليكم من الفيديو الجاي ان شاء الله.